السلام عليكم خوتي، كنتمنى تكونوا بخير. غادي ندخلو في اوتر باراغراف اللي هي كنا سالينا من لي زانتيراكسيون دو رايونمون سولير انسيدون. دابا غادي نبداو ان شاء الله في لا ريبارتيسيون دو رايونمون سولير à la surface de la Terre. La répartition du rayonnement solaire à la surface de la Terre. De grandes différences existent dans la façon dont le rayonnement solaire est réparti à la surface de la Terre et en fonction du temps selon les latitudes et selon les saisons. Donc هنا اش كيحاولوا يشرحوا لنا هنايا كاينه de grandes différences existent dans la façon dont le rayonnement solaire est réparti à la surface de la Terre et en fonction du temps, selon les latitudes et selon les saisons. C'est en effet les positions relatives du Soleil et de la Terre qui règlent cette répartition. Donc d'abord, شنو كيحاولوا هما يفهموا لينا من هاد لابارتي هادي؟ عندنا هنا نديرو هنا هادي هي الشمس. هادي الشمس. هادي الأرض. اوكي، لي غيون ديال الشمس كيجيو بحال هكا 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 هكا، ياك كيضربوا في الأرض. هادي الأرض وهادي الشمس، سهلة ياك. هاد لي غيون ديال الشمس تيضربوا في الأرض، ياك. الأرض قلنا هكا دايرة في لو بلون فاش كدور. لاكس ديال الأرض هو هذا لاكس دو روتاسيون. اوكي، دونك هنا غيكون تقريبا غيكون هنا ليكواتور، يجي شويه مايل، هذا ليكواتور. باش تشوفوا واحد القضيه، هنا هاد الرسم هذا ما رسمتوش 100% كوم يلفو. هذا هنا هاد لا بوزيسيون هذا اللي رسمتها لكم بها دابا. هنا غيكون عندنا ليفير، يعني غادي يكون عندنا الشتاء، وهنا غتكون الصيف. ليميسفير سود فيه ليتي وليميسفير نور فيه ليفير. علاش قلت لكم انا هنا كاين ليتي وهنا كاين ليفير؟ علاش ما قلتش لكم هنا كاين ليتي وهنا كاين ليفير؟ علاش ما قلتش لكم كاين لو برانطون؟ علاش؟ واخ حنا نشوفوا لا بوزيسيون دو رايونمون، حيت هذا هو هذه هي الباراغراف اللي خصكم تفهموا هنايا. هنا هاد لو رايونمون هذا كنا عطينا مثال في ذاك الفيديو اللي قبل، بان مثلا هذا هو ستيلو. هاد ستيلو هاد الراس هذا ديال ستيلو نحسبوه انه بحال شي بيل، غيمشي بحال شي فيزو ديال الضوء، يعني بحال غيمشي واحد ليزر، بحال الليزر. واخ هاد الليزر هذا الا ضربناه شوف فين غادي يضرب. هانت شوف قداش غادي يضرب بحال هكا، يعني غادي يقيس لينا غير هاد البلاصه هادي هنايا، ياك. غيتكونسونطر، غيتقاس كامل هاد البلاصه كامله غتقاس هنا. يعني شنو؟ يعني لا شالور غادي تجمع لينا هنايا كثيره بزاف. يعني هاد البلاصه هادي جات فاس مع الشمس، ماشي بحال هاد البلاصه هادي، هادو جاو شويه بعاد. وانا نقول لكم علاش بعاد ومايلين من الفوق، هادشي مايلين. هنا الضوء ضرب بيربونديكولارمون، يعني جا عمودي هنايا، جا عمودي على هاد البلاصه هادي. يعني هاد الليزر هذا اللي ضرب من عندنا من هنايا ديال الضوء ديال الشمس اللي ضرب جا بيربونديكولارمون. يعني حنا قبيله قلنا في الفيديو اللي قبل 345 واط
باغ متر كاري. هاد 345 واط غادي تجمع كامله في 1 متر كاري، ولكن هاد 345 واط الا جبناه هنايا ما غاداش تجمع لينا في متر كاري. الا شفنا حنا هاد الضوء، هذا هو الضوء ديالنا جاي من الشمس، ها هو شوف فين غيقيس. شتي تقاس لينا غير في هاد الجهه هادي، ولكن بقات هاد الجهه هنا خاويه ما تقاستش. يعني فين؟ يعني غيزيد يمشي من هاد الجهه هادي، يعني غادي يزيد يمشي من ديك الجهه اللي من الهيش وحتى غيقيس عندنا هادشي كامل. شوف هادشي كامل مشى، يعني نفس المسافه، نفس الليزر اللي ضرب لينا في هاد البلاصه سخن لينا هاد البلاصه صغيره، ولكن هذاك الليزر اللي غيضربنا في هاد البلاصه غيسخن لينا هادي وغيسخن لينا حتى لحد هنا. هادشي كامل غيقيسو، هادشي كامل غيقيسو بالضوء. يعني هنا الضوء هنا ملي غيضرب هنا غيكون مكونسونطري بزاف، يعني غتكون الحراره كثيره هنايا، وهنا غيكون مكونسونطري شويه، وهنا غيكون مكونسونطري اكثر من هنايا. يعني هنا غيكون عندنا الصيف وهنا غادي تكون عندنا الشتاء. صافي غيكون عندنا البروده. بلاتي كنت باغي نوصل لكم le rayonnement solaire est réparti à la surface de la Terre de fonction du temps en fonction du temps selon les latitudes. les latitudes هما خطوط العرض، كاين l'équateur وكاينين les latitudes هما خطوط العرض اللي كيكونوا دايرين هكا وكاينين خطوط الطول لي لونجيتود كيتسموا لي لونجيتود او لا. وكاين دابا حنا عندنا ليكواتور هنايا، وهنا عندنا لو ميريديان دو ريفيرونس، لو ميريديان دو ريفيرونس وكاينين لي لونجيتود هنايا خطوط الطول وهادو خطوط العرض. قال لك en fonction du temps selon les latitudes et selon les saisons. يعني هاد الشمس هادي ملي كتضرب لينا في الارض كتضرب لو رايونمون سولير en fonction du temps en fonction de la latitude et selon les saisons. اوكي دابا هاد لو رايونمون سولير كيكون مثلا في هاد لي لاتيتود هادو اللي لتحت لو رايونمون سولير ضارب فيهم مزيان، ولكن لي لاتيتود اللي فوق ما ضربش فيهم مزيان. فهمتي؟ يعني هنا غيكون عندنا الصيف وهنا غتكون عندنا الشتاء واخا. وسولون لي سيزون هي هادي اللي قلت لكم. يعني هاد الكره الارضيه عاوتاني ملي غادي تدور اش غيوقع لها؟ غادي تدور وغادي تجي لهنايا حول الشمس وغادي تدور هنايا وغادي تدور هنايا حتى غادي توصل لهاد البلاصه هنايا ياك. ملي غتوصل يعني في البلاصه الجهه المقربه، يعني من هنا 6 شهور غتولي لنا هنايا، ولا ولات لنا هنا كي غتكون هكا. يعني فين غتولي لنا بلاتي هاك. يعني دابا فين هي البلاصه اللي غادي تضرب فيها الشمس مزيان، وفين هي البلاصه اللي ما غتقيسهاش الشمس بزاف؟ ها البلاصه اللي غتقيسها مكونسونطري ها هي القريبه ها بيربونديكولارمون، وهذه حتى هي غادي تقيسها الشمس ياك. وهذه ملي غادي تقيسها الشمس غادي يكون هنا اللي عندنا الصيف وهنا اللي عندنا الشتاء، يعني سولون لي سيزون. يعني هنا عندنا الصيف، هنا في هاد لا سيزون هادي الشمس لي سيزون في لا سيزون ديال ليميسفير سود فيه لاتاي الشمس ضاربه لنا في لي لاتيتود التحتانيين، ولكن منين دارت الكره الارضيه الشمس ضربت لنا الفوق. وهذا ولاكس دو لا تير هذا عمرو كيتبدل، هذا عمرو كيبقى ديما في هاد لا بوزيسيون. هذا كيقدر يتبدل ولكن من هنا لواحد 400 الف سنه ولا 500 الف سنه، يعني حنا ما غنلحقوش داكشي. حنا كنسميوه بانه فيكس، وكيقدر يتبدل لينا على لو بلون ديالها اللي هو عادي 23 واقيلا دوغري ولا ما عرفت شنو. كيقدر هاد 23 كتقدر تغير، كتقدر توصل 21 20 25 26 واقيلا ما المهم واحد 4 درجات كيبقى يطلع ويهبط، ولكن فيكس كيبقى كيطلع ويهبط، ولكن خصو مده طويله 400 الف سنه 500 الف سنه. حنا حاليا كنشوفوه فيكس، يعني كيدور هكا لاكس دو روتاسيون دو لا تير كيدور بحال هكا ها، وكتدور حوله الشمس. يعني الشمس شاده هنايا، ماشي الشمس بغيت نقول الارض، يعني مثلا هذه هي الارض شاده هنايا وكدور هاهي وكدور، وهاد لاكس هذا حتى هو كيدور معاها ياك. كدور مره هاد البوزيسيون كتكون هي اللي ضاربه فيها الشمس مزيان، ومره اخرى كتكون هاد البوزيسيون الفوقانيه هي اللي ضاربه فيها الشمس مزيان. ومني كتجي هنايا كيكون ضارب فيهم بجوج بهم الضوء، كيكون الفوقانيه والتحتانيه كيكون ضارب فيهم الضوء. كيكون عندنا سواء الخريف او المهم هادشي دابا نوصلوا ليه بار ديتاي فهاد الباراغراف الجايه. انا بغيت نفهم لكم شنو هي سولون لي لاتيتود اي سولون لي سيزون. قالك لو سوليي ريبارتي سولون لي سيزون اي سولون لي لاتيتود. C'est en effet les positions relatives du soleil et de la terre qui règlent cette répartition. يعني لا بوزيسيون ديال الارض وديال السوليي هي اللي كتريقلنا هاد. الا كانت الارض جات في هاد الجهه هادي راه غادي تكون عندنا هنايا، الا كانت جات لهاد الجهه غيكون عندنا الصيف هنايا،
وإلا كانت جات لهاد الجهة غادي يكون عندنا إيكال، الشمس ضاربة فيهم بجوج. جات لهاد الجهة الشمس غادي تضرب في الجهة التحتانية. نكملو. L'orbite terrestre, les saisons. D'abord, on a les saisons. L'écliptique est le plan dans lequel la Terre se déplace autour du Soleil. L'écliptique, اشنا هو l'écliptique؟ هو داك لو بلان فاش كدور عليه فاش اللي كيدور على، هو لو بلان اللي كيدور على اللي كدور فيه الارض على الشمس. يعني هو هذا، هو هذا حتى لهنا، غادي ندورو عاوتاني من الفوق، غادي ندورو من هنايا الارض غدور. هذا هو ليكليبتيس، هذا هو لو بلون فاش كدور. كتكتب هاد ليكليبتيك، اسمحوا لي، ليكليبتيك هو لو بلون فاش كدور الارض حول الشمس، كنسميوه حنايا ليكليبتيك. L'axe de rotation de la Terre sur elle-même. L'axe de rotation de la Terre sur elle-même, mouvement qui donne les jours et les nuits, n'est pas perpendiculaire à ce plan, mais oblique. شنو قصدوا لنا هنايا؟ هما انهم قصدوا لينا ان لاكس دو روتاسيون دو لا تيغ، هاد الكحل هذا ماشي بيربونديكولير على هذا، يعني ما جاش واقف عليه هكا، ما جاش واقف هكا في زاويه قائمه هو وياه، لا، جمايل هكا، جمايل ب 23 شحال 23.27، يعني جمايل هنايا ب 23.27 23 دوغري فاصلة 27، يعني ديما هو مايل هكا. واصلا هاد 23.27 كتغير ولكن على مده طويله كما قلنا، خصها الالاف ديال السنوات. نسيت لكم هادي. وهاد لاكس دو روتاسيون دو لا تيغ هو اللي كدور عليه الارض، هو باش كيجينا تعاقب الليل والنهار. يعني دابا هادو اللي هنايا راه عندهم النهار، هادو اللي هنا اللور عندهم الليل، هادو اللي هنايا عندهم يلا غادي يجي عندهم الصبح، يلا غادي تصبح عندهم الدنيا، وهادوك اللي عاوتاني من هنا من اللور يلا عندهم الغروب. فهمتي؟ يعني ما حد الارض كدور، هي تعاقب الليل والنهار. Au cours du trajet annuel de la Terre sur son orbite, son axe de rotation reste constamment parallèle à lui-même. Deux situations extrêmes alors observables au cours de l'année. L'axe de rotation de la Terre reste constamment parallèle sur lui-même. شنو قصدو بهنايا constamment parallèle sur lui-même؟ constamment parallèle sur lui-même هو انه قبيله قلنا لاكس دو روتاسيون دو لا تيغ كيبقى في هاد البوزيسيون هادي وكيبقى غادي وكيدور، يعني ماشي كيدور حتى هذا معاها كيدور حتى هو هنا ولاكس كيولي هكا، لا ما يمكنش. الا بقى هكا راه هاد الناس هادو اللي تحت ديما غيبقى عندهم الصيف، ما يمكنش، خصو يبقى هكا. هادي هي الارض ديالنا كتمشي بحال هكا يعني الا لاحظتي لاكس في الاول كي كان هكا، ولاكس كي ولا هنا هكا، يعني هادو كي دايرين متوازيين، يعني باغاليل هما متوازيين ياك. عاوتاني الا شدينا وصلنا الارض هنايا كي كانت كي هنا كي دايره هنا وكي دايره هنا هما باغاليل. الا شتيهم هي يعني لاكس دو روتاسيون دو لا تيغ اي باغاليل سور لوي ميم، يعني متوازي مع نفسه. يعني واخا يوصل لهنايا الا قارنتيه مع فين كان راه متوازي معاه، راه متوازيين بيناتهم، متوازيين يا ماشي ملاقيين، راه متوازيين، يعني عمرهم يتلاقاو. يعني لاكس كيبقى فيكس، ماشي فيكس يعني واقف، فيكس يعني في هاد البوزيسيون هادي، حيت راه كاين اللي غادي يفهمها غلطه. فيكس يعني في هاد البوزيسيون هادي غيبقى، يعني ما غاديش يديرها اولا غادي يديرها، لا غادي يبقى هاك. ولا غيتبدل غير بواحد 3 دوغري ولا سميتو، وهادشي كياخد اعوام وسنين وحنا ما غنحضروش لهادشي اصلا. هنايا هنا وي هنايا ليكينوكس دو برانتون، لو سولستيس، ليكينوكس اي لو سولستيس. حنا غادي نشوفو هادشي هذا مزيان شنو كاين. ليكينوكس اي لو سولستيس خصنا نفهموهم اشنو كاينين. Le solstice, le moment où les rayons du soleil sont les plus inclinés sur le plan équatorial.
هكاك. Ou les équinoxes, le moment où le rayon du soleil arrive perpendiculairement sur l'axe de rotation de la Terre. La durée du jour et de la nuit sont égales. La durée du jour et de la nuit sont égales partout sur Terre. واخ حنا نشرحوا هذه المسائل دابا شنو واقع هنايا. قلنا شنو هو لو سولستيس؟ لو سولستيس هو منين كيكون، ملي كتكون الشمس ضاربه في اكبر زاويه. يعني بلاتي نشرح لكم مزيان. يعني ها لو غايون فين جاي، ها هو جاي من هنا ياك، ها هو لو غايون هو هذا. واش هادي ها هو ضرب في لاكس، هو راه ما غيوصلش لاكس، غير باش تفهموني، حيت كاين الناس اللي كيفهموا الهضره كيما هي. حاول تخيل معايا وصافي. الارض هي هادي غادي يضرب هنايا، ولكن تخيل معايا لاكس هو هذا فين كدور. هما كيقولك لونغل باش كضرب فيه كيكون هو الطوب ديال الكبير. يعني ملي كضرب الدوره هكا، ملي كتبقى دايره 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 كدير واحد لونغل هنايا، كدير واحد لونغل، واني داك لونغل ملي كيوصل له توب ديال داك لونغل ديالو، ملي كيوصل اعلى درجه ديال الانحدار، هذاك هو اللي كنسميوه حنا لو سولستيس. عاوتاني هنا شوف الشمس ضاربه هنا، شوف فهمت ضاربه في الارض، ها هي غادا تقاد مع لاكس، شوف على اونغل عاوتاني هنايا، فهمت. هذا عاوتاني هو اكبر اونغل، هذا هو اصغر اونغل من هاد الجهه هادي ياك، وهذا هو اكبر اونغل من هاد الجهه هادي. ولا بقينا غاديين واحد شويه هنا، شنو غيولي لونغل ديال الارض ملي غتوصل لهنايا. الارض ملي غادا توصل لهنا، نديرو هنا باش يبان لينا، حيت بحال هنا بحال هنا. الارض ملي غادي توصل لهنا شنو غادي يوقع؟ لاكس الارض ملي غتوصل هنا، هذا دابا هادي نتخيلوا هاد الشمس كاينه هنايا، راه غلطت رسمتها هنايا. الارض ملي غادي توصل لهنا غادي يضرب نتخيلوا الشمس هي هادي، ضرب له غايون هنا في الارض، غيضرب في الارض، ولكن خصنا نعبروا مع هادي، غيكون بيربونديكولير مع، يعني غيكون زاويه قائمه. يعني ان الشمس هي هادي ياك، ولكن ليكينوكس ديال الارض هكا غيكون داير معها. هنا شوف كي داير، فهمتي. هنا غادي ندورو سير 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 سير، شوف هنايا، شوف هنايا، شوف فهمت. الشمس شوف الضوء ديال الشمس ضارب هنا، شوف الاونغل قداش، شوف لونغل، شوف الزاويه قداش باش غادي يضرب، فهمت. دابا تخيلوا هذا هو الشعاع اللي ضارب طق، شوف الزاويه قداش، شي الزاويه قداش. ولكن الا كملنا في الدوران ديالها هكا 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 هكا، شوف ملي غنوصلوا هنا اش غيوقع؟ غيولي هذا داير لديك الجهه، غيبقى في نفس البوزيسيون ديالو ياك، ولكن غيولي بيربونديكولير. يعني الشمس لا الضوء اللي ضارب هنايا راه زاويه قائمه كاينه هنايا. هذا هو ليكينوكس. وملي كتكون الزاويه كبيره، مثلا بحال هكا، ملي كيكون هاك، ها هي شوف الزاويه ملي غادي يضرب طق، هنا عندنا زاويه كبيره هنايا. يعني هذا ماشي هذا هو لو سولستيس. كنتمنى انكم تفهموا، حاولوا تخيلوها معايا 3 دي، حيت كان شحال من واحد يقدر ما يفهمش هذه المساله هذه. كنتمنى انكم تفهموها. هذا كنسميوه ليكينوكس، وكيكون فيه الليل والنهار متساويين، كتكون 12 ساعه ديال الليل و 12 ساعه ديال النهار. هنا في لو سولستيس مثلا، هذا لو سولستيس ديفير، حيت حنا ديما كنشدو على لو نور، كنسميو دابا ليفير، ما غنسميوش لا ديال تحتاني، غنسميو ليفير، غنسميو لو سولستيس ديفير. فين كيكون الشمس؟ كتكون الشمس ضاربه في هاد الجهه التحتانيه، كتكون كونسونطريه هنايا، هذا كيتسمى لو سولستيس ديفير. هذا كيتسمى لو سولستيس ديتي، حيت هنا السخونيه كاينه هنايا بزاف، يعني هذا لو سولستيس ديتي، سولستيس ديتي. هذا ما بين ليفير وليتي شنو كاين؟ لوتومن هو هذا، يعني ليكينوكس دوتومن. وهنا غيكون عندنا ليكينوكس، وفي هاد الجهه هنايا غادي يكون عندنا ليكينوكس سمحوا لي، ليكينوكس دو برانتون، وهنا غادي يكون ليكينوكس دوتومن. كنتمنى تكونوا فهمتوا هذا الشيء هذا مزيان.
ندوزو الباراغراف الجاي. L'obliquité de l'axe de rotation de la Terre fixe les latitudes des cercles polaires et des tropiques respectivement. هنا شنو قصدو؟ كنحاول نلقى شي حاجه باش نفهمها لكم مزيان. بلاتي تسمحوا لي نحاول تلقى لكم شي كره ولا شي حاجه. والو لقيت لكم هاد البوله. نتخيلوا ان هذه هي الارض. هذه هي الارض ياك. هذا لاكس اللي من هنا، ها هو لاكس، هذا هو لاكس. واخا هذا لاكس ديال الارض. ها هو ليكواتور، هذا هو ليكواتور ياك. وهذا قلنا لو ميريديان دو ريفيرونس، كيكون هاك. هذا كيكون لونجيتودينال، خصك تكملها، خصها تكون دايره على هكا. المهم انا كنحاول نوريكم. هذا ليكواتور. هادو لي لاتيتود يعني خطوط العرض كيكونوا دايزين بحال هكا، كيكونوا بزاف ولكن ميمكنش نرسمهم كاملين، راكم عارفين هادشي اصلا راه اللي كنديبانيو. وهادو خطوط طول هاكا ياك. وهاد لي تروبيك هما هادو. شنو هما هادو؟ لي تروبيك، لي تروبيك دو Capricorne, les tropiques des tropiques du Cancer et les tropiques du Capricorne. Donc le tropique du Cancer et le tropique du Capricorne, هذا سميتو le tropique du Capricorne جا تحت l'équateur، وهذا سميتو le tropique du Cancer. اوكي. دابا هنا شنو كيحاولوا يبينوا ليك؟ بان لاكس، نتخيلوا ان لاكس هو هاد الغلاقه هادي. ها لاكس، ها الارض، ها الغلاقه، ها لاكس. واش لاكس حاولوا تخيلوا معايا عافاكم، حيت راه ما عنديش كندير نمثل لكم الارض وهي بهذا الشيء هذا اللي كيشرحوا لنا هنايا. دابا تخيل معايا ان هذه هي الارض، وهذا هو لاكس ديال علاش كدور لاكس. يعني لاكس هو البلاصه علاش كدور بحال هكا، كدور هكا ماشي كدور الارض بحال هكا. يعني هاد لاكس هذا مثلا لاكس الى دار هاك، واش الارض تبقى هاك؟ واش هادو غيتبدلوا مع لاكس؟ ما غيتبدلوش. الى دار لاكس الدور كامله، يعني تا هادو راه غيدوروا مع لاكس، حتى لي لاتيتود اي ليكواتور، هادشي كامل غيدور معاه. دار هكا غيدوروا معاه، دار هكا غيدوروا معاه، حيت لاكس هو علاش كدور الارض هاك. دار هكا غيدوروا معاه. هادشي اللي قصدوا لنا هما في هاد الجمله هادي باش تفهموها، حيت كاين مشكل، كاين التلاميذ اللي ما فهموش هاد الجمله. لوبليكيتي دو لاكس دو روتاسيون دو لا تير فيكس لي لاتيتود دي سيركل بولير. يعني l'obliquité de l'axe de la Terre، يعني l'obliquité يعني الحناء ديال l'axe de la Terre fixe les latitudes des cercles polaires، les latitudes ديال le cercle polaire، حتى les latitudes ديال الcercle polaire هما هادو، et des tropiques يعني هما هادو اللي كاينين هنا les tropiques respectivement 60 degrés 66 degrés 23 degrés. 66 degrés 23 degrés هما هادو. يعني حيت هنا عندنا 23 degrés شحال تبقى لنا 90؟ غتبقى لنا 66 صافي. يعني تيبقاو مفيكسين مع لوبليكيتي. هنايا لا ريبارتيسيون دو rayonnement solaire au cours de l'année selon les latitudes
هنا l'inégalité du jour et des nuits, leur variation au cours des saisons, conduit à une inégalité de la répartition du rayonnement solaire dans l'espace et dans le temps. هنا l'inégalité ديال النهار وديال الليل، يعني ما متساوينش النهار والليل، ما متساوينش لوغ فارياسيون او الليل والنهار ملي كيكونوا ما متساوينش، يعني كما قلنا في الصيف او لا في الشتاء، يعني لي فارياسيون او كور دي سيزون، يعني كيهضرونا على الصيف والشتاء، كوندوي ا اون انيغاليتي دو لا ريبارتيسيون دو يعني كيكون لا ريبارتيسيون دو رايونمون سولير انيغال. يعني علاش هما ذكروا لنا هنايا غير الصيف والشتاء؟ علاش ما قالوش لنا لو طوم ولا لو برانطون؟ قالوا لنا الصيف والشتاء، حيت الصيف والشتاء هو فاش كيكون هنايا عندنا الزاويه كبيره بزاف، يعني هاد البلاصه هادي كتاكسبوزا اكثر من هاد البلاصه هادي، ولكن ملي كيكون هنايا بيربونديكولير هاد البلايص بجوج بهم كتوصلهم نفس الحراره، بحال كتوصلهم الحراره بحال. هنا لا، هنا كتضرب في هاد البوزيسيون هنا اكثر من هاد البوزيسيون هنايا. هنا هادشي اللي كيبغيو يشرحوا لنا، يعني هنا ملي غادي تضرب في هاد البوزيسيون هادي غتكون حاره، وهنا ما غاديش تكون الحراره بزاف ياك. وراه هادشي اللي كاين في هاد المنحنى هنايا، ها ليكواتور هو 0 دوغري ضربه فيه الحراره مزيان، هو هذا ليكواتور ديالنا، هو هذا ضربه فيه، حيت انا ما رسمتش لكم مزيان، ما رسمتش او ما لو رسمت لكم مزيان غادي تجي الضوء ضارب هنايا بالضبط مزيان، وتحت من هذه شويه، يعني في ليكواتور هو 0 دوغري الحراره ضاربه مزيان، يعني في هاد البوزيسيون هادي ياك. وفي هاد الجناب هادو، شنو هما دوك الجناب؟ هما لي بول، ما ضرباش الحراره، هما باردين، شتي هما باردين بزاف. هنايا ضربه الحراره بزاف، هنا البروده، يعني هادشي اش غيوقع ليه؟ يعني هاد الحراره هادي خصها تبرد، وهاد البروده خصها تسخن، يعني اش غيوقع؟ غادي بالرياح وبلي كوغون ماغان، لي كوغون ماغان غادي هادشي غيمشي بالرياح هنا. دابا نشوفوا هاد لي سيلول دو كونفيكسيون كيفاش. دابا انا كنلخص لكم بحال هكا وصافي. هادي غيمشي، هادشي غيمشي لهنا، وهادشي غيمشي لهنا، ديك السخونيه، وهاد البروده اللي هنا عاوتاني غادي ترجع لهنا باش تبرد هاد البلاصه، يعني هما هادو. وفي الاخر لايش غادي غنوصلوا لهادي باش يولي واحد شويه ديال التوازن في الحراره في الارض. كنتمنى تكونوا فهمتوا. Les variations latitudinales des entrées d'énergie solaire dans le système atmosphérique sont principalement dues à la valeur de l'angle d'incidence du rayonnement solaire à la surface de la Terre. Donc, على حساب l'angle d'incidence. هادشي هو علاش هضرنا، يعني لي فارياسيون، يعني ملي كتضرب الشمس في هذيك الارض راه على حساب لونغل، باش كيكون هنايا الاشعاع اكثر من هنايا، او هنا الحراره اكثر من هنايا، على حساب لونغل. ملي كيكون هنا لونغل بيربونديكولير راه كتكون الحراره بحال هذاك الشيء اللي كيضرب لتحت كيضرب الفوق. ولكن هنا ملي كيكبر لونغل، كتكبر لونغل هنايا، ما حد لونغل كبر كتولي تضرب الحراره هنايا اكثر من اللي كتضرب هنايا. دونك عادي، هادشي اللي بغينا نفهمو من هاد لابارتي. شنو عندنا هنايا؟ Ainsi, le moteur principal des mouvements des masses d'air atmosphérique, c'est-à-dire des vents et des masses. هاي شوف، قلنا بأن ديك الحرارة اللي كتجمع لينا في الإكواتور خصها باش تحيد ديك الحرارة، ماشي باش تحيد، باش الأرض تولي في توازن، يعني باش الارض تولي في توازن. باش تولي في توازن خاصنا الحركات ديال الرياح اولا الحركات ديال لي كورون مارين. كيفاش غيكونوا هاد الحركات؟ هما هادو لي كورون مارين، سيتادير لي فون اي لي ماس دو اوسيانيك. هادشي غنشوفوه في لي باراغراف جايين. سيتادير دي كورون se trouvent dans les différentes qui existent, la différence qui existe en chaque point de surface terrestre entre l'énergie rayonnante reçue du soleil et celles qui ont renvoyé dans l'espace. Toute modification de ces bulletins d'énergie sera donc susceptible d'entraîner une variation climatique. دونك هادشي هو اللي كاين في هاد الباراغراف هادي، وهذا هو المهم اللي خصكم تفهموا. ها هي هذيك اللي قلنا قبيله، هاي هنايا شوف ضارب هنايا واحد البوزيسيون كونسونطري، هاي يعني نفس لو غايون، ها هو ضارب هنايا، ولكن شوف شحال ضارب مسافه كبيره. عرفتي شحال من كيلومتر هنايا؟
شوف هنا صغيره، مسافه صغيره، وهنا مسافه كبيره. يعني لا شالور هنا غتكون ناقصه بزاف على لا شالور هنا. يعني هذا خصنا لي فون، خصنا لي كورون ماران، باش هادشي هذا، باش هادي وهادي يتقاد داكشي بيناتهم، تولي هاد البلاصه هادي عندها الحراره قريبه لهاد البلاصه هادي، هادي جوج راه هي هادي. شوف دابا 1 متر كاري شوف شحال كيضربها، يعني هو اللي غيضرب هنايا. وليني هنايا وليني هذاك هنا داروا لنا 1 كيلو وات باغ متر كاري، وهنا داك 1 كيلو وات في هاد البلاصه هادي شوف شحال غيضرب المسافه قداش. شوف هي هادي، يعني هنا مكونسونطري، وهنا نفس الحاجه، نفس لي غايون اللي ضاربين وليني ضاربين في مسافه كبيره. يعني ما غاديش تكون سميتو، ما غاديش يكون واحد ليغاليتي في الحراره. يعني شنو خاص لي فون، الريح، شحال من حاجه. وهادشي اللي كاين في هاد الشابيتر. نتمنى انكم فهمتوا كل شيء، واللي عنده شي سؤال يخليه في التعليق، وما تنساوش الله يجازيكم بخير ابوني ولايك او لا ديسلايك الا ما عجبكش الفيديو، غير باش تشجعونا. وكنتمنى لكم الخير ان شاء الله، والله يسهل عليكم، ودعيو معنا الله يبارك فيكم، الله يجازيكم بخير.